من رماد الحرب عاد ليقود أوروبا من جديد، من جيش يداوي الجراح إلى قائد القارة العجوز مستقبلا، رضخ تحت عقوبات العالم، والسبب طيش هتلر وإخوانه، واليوم يبحث عن مكان له بين الكبار. من برلين إلى كل العالم، الجيش الألماني عاد حقا عاد. تغير وجه العالم كله بعد الحرب العالمية الثانية، لكن ألمانيا عانت الويلات وعاشت لسنين طوال تحت وطأة الرضوخ، حتى قامت من رماد الحرب لكن دون قوة، فتضرب ألمانيا بقوتها الاقتصادية والصناعية، لكنها وبدون حلف الناتو يمكن القول أنها قد تسقط أمام أي جيش في غضون أيام. السبب الرئيس يعود لتعداد جيشها الضعيف وتسليحه المتواضع كثيرا. ذلك كله لم يكن بقرار يحض على السلام من برلين، بل هو ضغط وقرار دولي فرض على الأخيرة. فهناك مثلا يضرب على ألمانيا وجيشها يقول: في ألمانيا لا طائرة تطير ولا سفينة تطفو على وجه البحر ولا دبابة تسير، وذلك في إشارة لما يحدث بالجيش الألماني. فمن أين بدأت القصة وماذا قدم لبرلين؟ بدأت الحكاية في 8 مايو عام 1945، يوم أعلنت ألمانيا النازية استسلامها للأبد. فقد كان ذلك الاستسلام غير مشروط، وكان الألمان فقط يريدون الخروج من الحرب. ومنذ تلك اللحظة سقطت كل الأسلحة الألمانية أمام الخصوم، واستسلمت الرتب الألمانية العليا والصغرى لكل من القائد الأعلى لقوات التحالف والقائد الأعلى للقوات السوفيتية. عصر ذل وإهانة دخله الألمان مع خسارتهم للحرب العالمية الثانية، وخصوصا في الشق العسكري، فقد جردوا من السلاح بالكامل، وباتت دولتهم تدار بالوصاية من قبل أمريكا والسوفيات، وكأن العالم يقول لهم: هذا جزاء ما اقترفتموه في الحرب. 10 سنوات وألمانيا بدون جيش أو قوة، وهي في الواقع محتلة من الجميع ولا يملكها أهلها أبدا، حتى حل 5 مايو عام 1955 وسمح لألمانيا أن تؤسس جيشا لها، ولكن وفق شروط معينة ومحدودة، حتى بلغ عدد أفراد الجيش خلال ذروة الحرب الباردة 495 ألف فرد، بالإضافة لنصف مليون جندي من الاحتياط. سقط جدار برلين وأعيد توحيد الألمانيتين، ووقعت حينها اتفاقي 4+2، والتي نصت بشكل واضح أن لا يتجاوز قوام جيش ألمانيا الموحدة أكثر من 285 ألف فرد، وهي النقطة التي لا تزال تلتزم فيها ألمانيا حتى اليوم. لكن اليوم ومع تغير الزمان والأمن والأمان العالمي، هل لازال الألمان موافقين على تعداد جيشهم؟ وهل لديهم هواجس من غزو بلادهم أو حتى عودة النازية للجيش؟ كلها إشارات استفهام تطرح اليوم. لكن في الواقع الجيش الألماني بهيكليته يختلف عن كل جيوش العالم تقريبا، إذ أن وزير الدفاع يعين من السياسيين المدنيين، وليس من المهم أن يكون من العسكريين. وفي حال السلم يكون هو القائد الأعلى للجيش، أما في زمن الحرب فتنتقل تلك السلطة بشكل تلقائي إلى المستشار الأعلى للبلاد، ويقوم بمساعدته حينها وزير دولة من المدنيين، كما يوجد منصب المفتش العام للجيش، والذي يعادل في بقية الدول رئيس الأركان، ويتسلم ذلك المنصب عادة جنرال عسكري. لكن وفق ما يقول الألمان فإن منصبه هو الأضعاف. ففي البرلمان الألماني أيضا يوجد ما يسمى بلجنة الدفاع، وهي المسؤولة عن مراقبة كل ما يتعلق بأنشطة وعمل القوات الألمانية. واليوم يرى الألمان أن من حقهم إعادة ترتيب جيشهم من جديد، خصوصا مع مرور عشرات السنوات على آخر الحروب، بالإضافة للتعهدات بعدم السماح للحركات اليمينية المتطرفة بالتمدد داخل الجيش، وهي في الواقع موجودة بقوة فيه وفق خبراء عدة. فبعد ساعات من انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية، خرج قائد الجيش الجنرال ألفونس ميس ليعلن للعالم إحباطه الشديد
مما يراه إهمالا متراكما للجاهزية العسكرية للجيش الألماني، معتبرا جيش بلاده في وضع سيء. مشاعر أو إعلان الجنرال ميس لم تكن الأولى أو الوحيدة، فالشعور العام في ألمانيا يقول أنها دولة لا تملك جيشا قوي. فعلى الرغم من كونها تقبع في الترتيب 17 عالميا ضمن أقوى الجيوش وفق جلوبال فاير باور وفي المرتبة 7 أوروبيا، لكنها في الواقع لا تملك قدرات تؤهلها لدخول حرب أو حتى القتال لمدة طويلة كما تفعل بقية الجيوش عادة. تصريحات وتقارير تسارعت في الداخل الألماني لتشكل حالة ضغط كبرى على الحكومة والدولة. فبعد 3 أيام فقط من انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية، خرج المستشار الألماني أولف شولتز ليعلن للألمان والعالم أن الجيش الألماني عائد وبقوة، بقوله أنه سيخصص 100 مليار يورو للتسليح في الجيش. إعلان كان بمثابة طوق النجاة للكثير من الألمان، فهو يعتبر مبلغ التسليح الأكبر منذ نهاية الحرب الباردة، وفي ذات الوقت سيفتح عهد جديد للجيش الألماني في أوروبا، إذ أكد أولف أنه يسعى من خلال ذلك المشروع إلى تحويل الجيش الألماني لأحد أقوى الجيوش الأوروبية خلال سنوات قليلة. ولكن ما الذي تطمح ألمانيا للحصول عليه؟ في الواقع وخلال حديث أولف عن زيادة كمية التسلح، قال أن على ألمانيا أن تمتلك طائرات تطير وسفن تطفو ودبابات تسير، وذلك القول حول فعليا ما سيحصل عليه الجيش الألماني، إذ إن التطويرات لن تطال تعداد الجنود بشكل عام، حيث من المقرر أن يبقى العدد على حاله، لكن سيتم التطويرات في التجهيزات والمعدات، إذ تسعى ألمانيا للحصول على أسلحة حديثة للغاية، من بينها طائرات F-35 الأمريكية، وهي الطائرات التي حتما ستكلف الخزينة الألمانية عشرات المليارات، ويمكن أن تشمل صفقات التسلح في المستقبل طائرات FCAC المقاتلة، والتي شاركت ألمانيا بتطويرها جنبا إلى جنب مع فرنسا. كما يحتاج الجيش الألماني لمجموعة من طائرات النقل الهليكوبتر، وفي ذات الوقت لميزانية ليست بالهينة لتطوير منظومة باتريوت للدفاع الجوي، والتي أصبحت قديمة وبحاجة للكثير من التطوير، بالإضافة للعديد من الأسلحة الأرضية التي يحتاجها الجيش الألماني. يراهن اليوم الألمان على تطوير جيشهم بمدة قصيرة وقياسية، وذلك لحماية البلاد من أي هجوم أو اعتداء، فيما يتخوف العالم من عودة جيش ألمانيا النازية الذي كلما قامت له قائمة أطلق حربا عالمية عابرة للقارات. فهل نشاهد جيشا ألمانيا جديدا هذه المرة، أم أنه نسخة مطورة عن الجيوش السابقة؟